السلام عليكم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. نقول لكم قبل ما نشوفوا الفيديو تاعنا ما ننساوش نصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. باذن الله فيديو جديد ومحل جديد ينضم الى القناة. بالضبط رانا في رويبه باذن الله. دوك نوريكم الموقع بالذات. الاخوات كامل اللي قالوا لي بدا يورينا الملابس تاع العيد، نقول لكم نشوفوا قبل ال solde parce que راهم les magasins presque دوكا كامل يسولديو باش يجيبوا جديد. هذا هو المحل تاعنا، هذا هو الاسم اللي راهو مكتوب في المحل، La Casa del Babies. هنا راهو راني واقفة كيما en face المحل، هنا راني كيما ال parking تاع marché couvert لي en face marché couvert كيما شفتوها. وليك marché couvert هاي la braderie ماسينيسا من البعيد، تجو نتوما الطريق هذه تاع marché couvert voilà، تمشوا شوية كيما شوفوا ال primaire تاع ظريف، تمشوا وتدخلوا زنيقه هذه، زنيقه هذه كيما تخرجكم كيما تيكنو تاع رويبه، كيما تيكنو تاع رويبه. واللي يعرف رويبه يعني من زمان ويعرف بلونكو نيغرو، بيتزيريا تاع بلونكو نيغرو اللي كانت زمان راهي غلقت دركا، راهو في الطريق تاع بلونكو نيغرو. وكما قلت لكم حنخلي يعني الفيديو على طبيعته ونتكلم ونسقسي مول المحل ويجاوبني، يعني حتشوفوا كلش على الطبيعة. وكما تعرفوا مصداقية القناة قبل كل شيء، وكما نوصيكم دائما خواتاتي اي مشكل اللي يواجهكم ولا اي حاجة رحتوا ما لقيتوش كما قلت لكم بالنسبة للاسعار ولا اي مشكل، اتصلوا بيا، عندكم رقمين مخليته لكم تحت تصرفكم خاصين بيا انا شخصيا، تلقاوهم في صندوق الوصف. ونروحوا مباشرة للفيديو، نقول لكم فرجه ممتعة. هادو كامل 70,000. هادو كامل هنايا 70,000. هادو c'est des vestes، هادو ثلاثة الاولين des vestes واربعة هادوما هكا c'est des sweats voilà. وعندنا toujours هكا les sweats 130,000. هادو كامل هنايا 130. هادو garçon فوقا وهنايا fillette، هادو هنا 150,000 كامل. السلام عليكم. هادو هنا شحال راهم؟ هادو كانوا يديروا 130، دوكا راهم كاع 200,000. كانوا 130 راهم 1000 دينار. كيف كيف هادو هنا؟ كيف كيف 100,000. ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. عندنا les robes هادو كامل 1000 دينار، هاك اللي كانوا 135,000. كما راكم تشوفوا خواتاتي، اي استفسار راهم ارقام الهاتف ظاهرين هنا على الشاشة، اي استفسار اتصلوا بهم على الهاتف ولا تبعوهم على صفحاتهم في مواقع التواصل الاجتماعي. هنا كما راكم تشوفوا les jogging هادوما اللي كانوا 195 راهم 180,000. وعندنا des ensembles ولا des survêts ولا des joggings بال 150,000. هادوما des survêts راهم يتفتحوا des vestes عندهم راهم 180، اللي كانوا 180 راهم 150,000. هادو من الاول كي دخلتوهم 180,000، هادو دخلناهم برومو 180 ودوكا درنا لهم كاع 150. فيهم les couleurs. هذا الاول 180 كان 220، وهذاك اللي قدامه كان 265 او 230. 230 هذا يعني voilà. هنا 130. هذه كانت تدير 280 ومن بعد درنا لها solde 180 ودوكا 130. وشنو هذه؟ هذيك ال noir. noir هذه راهي 130. وعندكم تاع 360. هذا كان يدير 400 و 120. كانت 420. 420، هاو ال prix القديم والجديد. voilà. ولا دا 360. ولات 360 الف. كاين ثاني ال survêt هذه. 240 هذه كانت. كانت هذه هنا 265، بعد 240، دوكا 200، 210، 200، 200. هاي 200، كانت دير 240. وكاين هذوك تاع 195 راهم. ولاو يديروا 150. 150، 3 pièces ثاني. voilà. شحال فيهم حتى من فيهم les tailles les robes؟ les robes يبداو من 3 سنين حتى ل 8 سنين. من 3 سنين حتى كاين هادوما 100000، كاين هادي ب 90000، حتى 5 سنين من العامين. فيها les couleurs ثاني، هاي كانت دير 120، دوكا 90000. عندنا les vestes jean كانوا يديروا 295، ها ولاو هاي دوكا ولاو 250، فيهم deux هكا ولاو couleurs. 250، فيهم deux couleurs. شحال حتى من يحبسوا les tailles؟ يبداو حتى 12 سنة يحبسوا. 12 سنة يحبسوا. هاي والله. عندكم des articles حتى 16؟ كاين، نعم. فاش les sweats برك ولا les jeans؟ فيهم من l'âge حتى 16. كاين. وكاين les pantalons. و les pantalons تاني حتى 16. هذه هنا 150 كانت. هذه كانت تدير 250، هو ال prix تاعها القديم. القديم كامل 250. ومن بعد درنا لها 180، دوكا درنا لها 150. ودركا 150. La promotion حتى لمن تقعد؟ حتى février complet. février complet ان شاء الله، شهر. شهر. ومن بعد موراها juste تبداو تدخلوا سلعه تاع العيد. سلعة ان شاء الله. العيد. الى حيانا الله. هادو 50 mille، شحال كانوا يديروا؟ كيابي هادو. هادو تاع كيابي. كيابي هامليك 1000 دينار صافي. هادو 50%، 70000. la jupe اللي كانت 1000 دينار هاني. 150. هذه بعناها كي دخلناها جديدة 250، ومن بعد كي زدنا دخلناها 180، ودوكا صولديناها 150، فيها deux couleurs. حتى من تحبس la taille تاعها؟ حتى 16 سنة. حتى ل 16 فيها. تبدا من كاين 8 سنين. disponible دركا les tailles؟ كاين، لا. راهي 150، بها فيها ال béret تاعها هكا. بال béret وكل. هادو ما هنا c'est تاع bébé. هادو pour bébé، ياه، كانوا يديروا 185، درناهم دوكا 150. 150. وكاين هادو تاع كانوا يديروا 150، دوكا نقصنا لهم 100,000. هادو حتى ما فيهم les tailles؟ هادو فيهم من 9 سنين حتى ل 12 سنة. disponible en 3 couleurs. trois couleurs. هادو كانوا يديروا 290، دوكا درنا لهم 240. 240. عندنا هنا les ensembles nouveau-né هكا. L'âge يبدا 18 mois، 9 mois. 6 mois، 6. 6 mois حتى لمن؟ حتى كيما هادو فيهم حتى 24 mois. كاين هادي فيها حتى العامين، هاي ليك عامين تاعها. هادي 3 سنين، 3 سنين تاعها. 3 سنين. هادي كندير 295، ودوكا درنا لها 250. هاهم le prix القديم وهاو le prix جديد. هادو ما كامل le prix تاع ال solde 140. هاي والله les prix toujours. هاهم ليك toujours ال prix القديم، تلقاوه في التيكات. هادي les petites robes كاين تاع 180 اللي ولات 180، كانت دير 210. عندنا 260 ولات 220. هادو ما شحال يلبسوا؟ من 3 mois؟ هادو ما من العامين، العامين. حتى الخمسة فيها. من العامين ل5 سنين. عندنا 150، هاي لك 185,000. هادو ما هنا مخلطين les modèles. هاي والله كاين اللي فيها 8 سنين، هاي فيها هاي. تلحق حتى ل8. هاي والله. هادي 8. 8. هادو هكا يتلبسوا قصار مع les bas و les cavalières ولا. هذه فيها 9 mois ل 24 mois. بعد هاد les deux ولا كاين هذا واش قال؟ هذه شحال؟ 190. 190 1900. الطريق قديم toujours يقعد. Voilà 255 كانت راهي 190,000. قعدوا هاد les deux، وحده تلبس شحال؟ 9 mois. 9 mois في زوج، صافي في زوج قعدوا يلبسوا 9 mois. Toujours مع les robes، هادي فيها deux pièces، الاخر le pull و la robe 140,000. شحال كان le prix تاعها هادي؟ كانت 195. كانت 195. ها وليت ال prix القديم. هادي تاني غوب 160,000 كانت راهي 130. هادي فيها deux modèles، لا فيها في هذا ال modèle deux couleurs، deux modèles تاني. Voilà ها وليت يختلف، ها شابه. هاوليك les prix كامل تلقاوهم affichés 180 150، وال prix القديم تلقاوه هنايا 195. هذا هذه كانت دير 240 normalement، نشوف هاي 250. هاو ال prix تاعها القديم هنا، هاوليك le prix القديم 250,000، درنا لها 180,000 ensemble تاع 3 pièces. هذا 3 pièces. كاين هكا 130، هاوليك le prix القديم 165. L'ensemble هذا 3 pièces، le pull la petite veste 220، le prix اللي كان 250. عندنا les survêts الاولى هذيك 195 كان le prix تاعها القديم، هذه 195 رجعت فيها من nouveau-né ل 8 سنين، من nouveau-né ل 8 سنين، وفيها plusieurs couleurs. هذه كيما معاها تبع فيها 3 pièces ثاني، 3 pièces فيها ال bonnet Voilà 3 pièces. وعندنا les survêts تاع les jogging تاع 1000 دينار. شحال كانوا؟ كان هادو دخلناهم solde 120، دوكا زدنا درنا لهم 100. Déjà هما دخلوا في ال solde، قال لك 120 راهم 1000 دينار 100,000. Voilà هادو des pulls تاع صوف، هذيك des robes، des robes تاع صوف تاع كيابي. هادو كيابي كانوا 250، le prix راهو 200. بابك La survêt هادي ديال 100، هذيك بيجاما كانت دير 150 دوكا 120، هي واللي قدامها، اللي قدامها كانت 150 راهي 130، دخلناها solde 150، 150 راهي 130. 350. هادو كيندورو 450، نقصنا لهم 350. كانوا دخلوا بالسومه تاع 450، من بعد راهم 350، دوك راهم 350. اي والله خلينا قعدوا 350. يجيب بال pull تاعو، هادو veste خسارة. هادي deux pièces برك، ال pull والفيسا تاعو. شوفوا la manche كيفاش مخدومة، شغل جاية. Voilà عندنا les petites jupes هادوما تاع الجين 200,000، كانت 250. 250 فيها شحال حتى من la taille تحبس؟ هذه حتى 12 سنة، حتى 12 سنة في ال blanc، وكاين في ال marron، ماشي في الموديل كيف كيف، ماشي كيف كيف، وكاين في الجين هكا. هذه 150. 150 كانوا يديروا 220. 220 راهم 150، وهذه 200,000 اللي كانت 250. وكاين هادوما راهم 90,000 هنا. هادوما 90,000. هادوما كامل هما اللي موراهم كاع. كاين بزاف les couleurs، كاين plusieurs couleurs. هادو يلقاو فيهم les tailles؟ كاين نعم، من العامين حتى ل8 سنين، من عامين ل8. هنا les pantalons هادو كانوا يديروا 110. خليناهم 110 هادوما 110 دخلوا في déjà هما دخلوا solde. هدايا كان يدير 170، دوكا راهو 150. فيه les couleurs يبدا من 6 سنين حتى هذا الادا راهو 150، le prix تاعو كان 170. هاولي فيه les couleurs يبدا من 8 سنين حتى 12 سنة، من 8، من 6، من 6 ل 12. هذه veste en jean. هذه pour garçon. garçon، هذه كانت دير 225، هاو le prix تاعها دركا تاع ال solde 180 الف. Toujours مع les ensembles ولا les joggings تاع les nouveau-nés هادو قلنا يا. كاين هادي 150 اللي كانت دير 210، كاين 110 اللي كان le prix تاعها 150 الف. 90 الف هادي. شحال كان le prix؟ كانت 120. كانت 130. هامليك فيها les couleurs. هادو حتى من يلبسوها à peu près؟ هادو يلبسوا عام عامين. عام عامين. وعندنا هكا هادو pour nouveau-né. Nouveau-né 110، 110، 120. كانوا يديروا هادو هما 90,000 دوكا. عام 90,000. زدنا نقصنا لهم، دخلنا لهم solde. D'accord. عندنا des ensembles هكا 2000 دينار la promo تاعهم اللي كانوا 250. 3 pièces هادو. 3 pièces. هنا 80 la robe اللي كانت 120 هاي 80، وهنايا 150,000. هاي لك 185 ال prix القديم. عندنا هادوما ب les vestes تاعهم، les gilets تاعهم. 3 pièces. 3 pièces. كانوا 395 راهم 350,000. عندنا هاد les deux couleurs. هادي فيها البونطالون. فيها bien sûr. Voilà. عندنا هادوما هذيك الوسطانيه غير اللي 120. لا في ثلاثة، في ثلاثة هكا 120 اللي كانت ال prix تاعهم 150,000 في القديم. وعندنا هنا تاع 200، هذه هنا 200 le prix تاعها كان هاوليك 245,000. وهنا هذه 160. Le prix كان 195,000. ال prix القديم راهي 160.